وانا بظبط لي هون تظبيطه تكون منظومة نظم، تظبط ال cheminée وشاشه وشغلات وعملات، وانتم خليكم هونيك ولاد طقوا موتوا بقهركم. هذا طلع في معكم مصاري. يا رب بسم الله. لكن قطعة كهرباء. كني ايش كني؟ شغلوا لكم شمعة، شغلة عاملة بخاف انا من العتمة. مين انت؟ لا شو ازعاج تنمر علينا مشان ما شفتك الله كف اسرعك. ايه علينا الحلال كلب جربان، انت ما خرجت تخوف، جيتني على البيت تعمل لي هس. ايش هي هس يعني؟ بدي اخاف منك انا مثلا؟ بعدين نحن بحلم ولا بعلم؟ بعلم. بعلم ترون احضر فيلم، ما شاء الله عليك. هذه انت كل مرة بتجيني بتسريحه شكل. بس ما حكيت لك يا ابو شعبو؟ لا والله. متعرف على كوافير جديد. والله شيء ظريف، بس تسريحه مرة المضت كانت اظرف، كانه والله هيك مكتر لك شوي الاحمر. الا انت شاذ، ليكون انت شاذ. بعدين ايش هاللبس اللي لابسه ولا؟ هذا اللي انت لابسه لبس مدرب كونغ فو ولا كاراتيه ولا انت بياع سوس ولا ايش؟ ضايع شوي. هي منطقة امك ولاك حيوان ما ضايع. وهي الدليل كويس جرابة. خلينا بالمفيد. ايوه المصحف جراب امه، شو عم نكذب يعني؟ ما رح تفرق ان كان اسود او ابيض، كولا البرتقالي. وابصرنا إيه كنت تجيب لنا معك صرة مثل هذيك اللي جبت لي اياها على البيت لقاي، او كعبين جبنه مسنرات مع رغيف خبز مقمر. ما راح تفرق معك، كان هاد كان هاد. لك ابوس ايدك، من وين؟ رفيقي عماد. طيب ماشي تمام. رفيقي عماد ابو شعبو، خزر خزر. حفظتها. رفيقي عماد. زابط مع المشرتح، بس عليك تزبط العداد. العداد؟ ابو شعبو نام. ابو شعبو، ابو شعبو، ابو شعبو، ابو شعبو، ابو شعبو، ابو شعبو، شوشة حبيبي، ابو شعبو، قوم فيق روحي. لا ايش بدك عند الصبح؟ شكيتك لله، ايش بدك؟ جهزت لك احلى فطور. جهزت لي احلى فطور؟ لك يا ابني يا حيوان، موت لكم 1000 مرة لما بكون انا على تختي لا حدا يقرب علي يا اخي، انا زلمة بنام متفرع بالبوكسر. وانا كمان. يعني بفهم منك الله انت متشطح جنبي مالك؟ ومالي وجيبي وجيبك واحد ابو شعبو. قوم لا بوجهي يا عماد. يا رب طعمتنا من خيرك لا تعيزنا لا حظ يا رب. بسم الله. يلا شباب توكلوا على الله، الله يرضى عليكم. عمي ابو شعبو بشفة، خلينا نخلصها بعدين بنروح. شراب الشفة اسمعوا ولكن شرتاح شرتوحتي، ترى انا ممن فيكم. هذا الزبرة مبينته مخطط وما بفهم بهيم، نفس لون تخطيطه، لا اما ابيض كبياض الثلج او اسود كسواد الليل. فهمتني غاي؟ فهمتك. توكلوا على الله يا رب. يلا عمادو. ضل عندي هالشفة، خلينا نخلص. عم لك قوم من عش بنك. يا زلمة ضل شو فيها شفة، اتركها بحالها. لحتى يقول اولاد. والله انت كرهان يا عم ابو شعبو. ها؟ يعني انه انت زعلت على الشفة وما زعلت على الكاسة؟ حقي حقي، ليش يا زلمة؟ شغلة صغيرة. قول يا زلمة خلص، شو لا هي شفتك. ركزوا معي الله يرضى عليكم يا شباب، لا اما بيضة كبياض الثلج او سوداء كسواد الليل. الله يرضى عليكم انطلقوا يلا. والله بالظاهر بدي احبه لهالزيبرا انا. نفكر في الناس ولا حد يفكر فينا ويبكي على الناس. انزل لك خوي انا ببكي عليك. نيالك يا ابو شعبان، بتفكر بشغيلتك وانا ما في حدا مين يفكر فيني. انا بفكر فيك. انزل. بدي انتحر يا ابو شعبان. ان شاء الله بالجهنم. يعني الله اذا انتحرت انت مين بده يدخل على النار، انا ولا انت؟ لا انا. ايه خلاص انتحر. تعبان. ايش عم يصير معك؟ مشاكل يا ابو شعبان، مشاكل. انزل اصلي كاسة شاي وحل لك مشكلتك. انت فيك تحل لي مشكلتي؟ ايه. يلا نازل. ادخل، انا وصلة وصلة اجيب غلوة شاي وارجع لك عند السمان، ما بطول كون انت نزلت. ماشي. يلا. سلام. كاسة شاي من عمك أبا شعبو لشكيبه بشاكب شيخ مراجل الشام كلها. غيره ايش اعمل لك؟ ابوس ايدك لارجع اشوف ضحكتك. غيره ايش اعمل لك لارجع اشوف ضحكتك بتاعت زمان؟ او البس لك التفريعه واتراوص لك واعمل لك هشتك بشتك مثلا. عم اول وقت تعرفت عليك لك يا شكيب والله ما كنت هيك يا اخوي، كنت وقت لا اطلع فيك اشوف ضحكتك ما ينفارقتك، لك كنت انا اخذ منك energy. اليوم شايفك ستريكس ستريكس، والله مولاي بقول لك يا شكيب الستريكس. لك واقف لي على الشباك مثل الجدبان عم بتغني لي لجورج وسوف بنفكر بالناس. لك ابني ايش عم بصير معك؟ طقوا فيوزاتك جنيت، قل لي جنيت. ايه جنيت، ايه جنيت، انا عقلي باي باي. لكن انا شكيب ابن شاكب راكب ابن شيخ الكار سيد من صب مفتاح فيك يا شام، هيك يصير فيني؟ ايش صار معك لك خايف؟ انت بتعرف شو كانوا يسموني انا بالشام؟ ايش كانوا يسموك بالشام خيو؟ شكيب. ايش ما ايش انا ناقصني ما بكفي عيش اللي عندي صاروا ثلاثة. طلع فيني اولاد شكيب والمصحف راسي عبوجاني، وبعت الشباب بمشوار وعلى اساس بدي اعمل لهم انا surprise، فاعطيني من الاخير ايش بدك؟ شو بقى بشعبان؟ ما عم تسمع السيفونيات كلهم انا ومرتي؟ والله يا اخوي شوف الصراحة السيفونيات اللي بينك وبين مرتك مو بس عم تنسمع، ايه عم تنشم ريحتها وكل الحارة شمر. يا حبيبي. ايه والله. اليوم رحت لعند السمان بدي اخذ من عنده هيك غلوة شاي. ايه لقيت في تنتين نسوان عم بربروا وبحكوا. يا باطل. اعطيت اذني ولا عم يحكوا بسيرتك انت ومرتك، ايش في بينك وبين مرتك لك يا الحلال احكي لي. الغيرة يا ابو شعبان، الغيرة قاتلتها، مجننتني، معوفتني حالي، طالعتني عن ديني، شو ساوي؟ شو بدي اعمل معها؟ نعم كل هذا بتغار؟ تغار وبس، شو بدي احكي لك لاحكي لك، تصور رحت اشتغل محل توصيل طلبات دليفري، وصل خبر انا عودي لنسوان، طق عقلها، جنت، هسترت، بطلنا ورحنا اشتغلنا بمعمل لانجوري. والقرآن والمصحف ما استرجيت الا انه هيك عم بشتغل، قلت لها عم بشتغل بمعمل تقومة صلاة نسواني، ريح راسي. ما شاء الله مؤمن مؤمن، معناها لك يا شكبو انت مسيطر على الامور وامورك تمام. كانت مسيطرة لحد ما وقع الجوال تحت ايدها وشافت صور اللانجوري. اين صور؟ لك شو بقى شعبان، ما انا عم بشتغل بمعمل لانجوري، إيه؟ وعم بيبعتونا موديلات وراسها بألف سيف انه مين هاي المحتار شو بدك تلبسها، عم تبعت لها الصور. نعم معناها مرتك تشوك بهيمة. تشوك بهيمة وبس، شكيتها لله، مع العلم اسم المعمل هالقده محطوط على الصور. وش اسم المعمل خيو؟ مسيطرة. واو. لا وهلا صاحب المعمل بده يغير اسم المعمل. وش يسميه؟ متمكنة. متمكنة، معناها لك يا شكبو ما شاء الله المعمل شغال وعين الله عليه. والله من ناحية شغال شغال يا ابو شعبان. ما شاء الله. من بعد ما غير اسمه القديم. وش كان اسمه القديم؟ بوس الواوا. بوس الواوا؟ في حدا بسمي محل لانجري بوس الواوا؟ لك شكيب انت يا ابن الحلال ليه ما بترجع مصلحتك الاساسية صب المفاتيح مو اريح لراسك؟ باطل يا ابو شعبان باطل. أنا حلفت يمين ما أرجع صب مفتاح حتى أرجع أشوف أبواب الشام كلها مفتوحة. لك وانت المراجل ألفك شكبو والله والله شرعت عيني يا أخوي. تعال لك يا شكيب، قولك إذا فتحت لي هيك شي محل، يعني عملت لي شوية رسمال وفتحت لي محل صب مفاتيح، بتجيب لي منيح يعني بدخل لي ربح؟ دخيل ربك يا أبو شعبان، كأنك عايش بقلبي. بتعرف إنه جاي أحكي معك نفس الموضوع؟ أنا موضوع؟ منك الراس مال ومني الشغل. وش مشان الشام وأبواب الشام؟ عاد طلعت أنت واحد زبالة. قلتك روح شوف طبيب نفسي. لك وين بدك تنولد تشوف طبيب نفسي لك يا شكيب؟ إيه انت ما معك حق خبزة الدولة وبدك تروح تشوف طبيب نفسي؟ طب شو ساوي يا ابو شعبان؟ مالك غير عمك ابو شعبو. ايدي بزنارة. خيا بدي اياك تقل حالك. شلون؟ يعني مثلا شلك بلوكتين 15 شاويات، كيس شمنتو، وتقوم تضبضب المستوي. لك قوم لك تعال فهمك قوم.